فوت امشط لك حتى نروح نقدم على عراق ايدل. مع العائلة المعفقه. لا يوم لا تحرجيني، اروح هناك مو صديقي حاتم العراقي عباله جاي واسطه، لا اريد اروح بزودي انا وياك نوقف، تقعدني الجمهور وتسوي لي اي اي اي. سعدون الله يخليك دير بالك تسوي هاي الخطوة، لا تروح تقدم عراق، يقطعوك بالبوستات، يثرموك ثرم، يخزوك خزي هيك، يسووك نصبه. طبعا اكيد هناك راح افلشهم للجنة، لان حاتم راح يعجب بصوتي. زين. ونبيل بشياكتي، ورحمة راح تقول لي بيك شبه من اليكس اذا مو اكثر. يا ها انغلق باب التقديم. شلون؟ هو الفقر شلون يصير؟ اخضر بنفسجي.